السلام عليكم الطلبة والطالبات، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. Alors, dans cette vidéo, nous allons voir un chapitre d'algèbre 2 de branche économique, un chapitre qui traite les matrices. Alors, au début, on va voir qu'est-ce que c'est une matrice. شنو هي une matrice. Madame, vous êtes économiste et vous avez déjà traité des tableaux, alors une matrice c'est un tableau fait des nombres réels. Alors, on va voir la définition. Une matrice. On appelle matrice à une ligne, à une ligne et m colonne. Une ligne c'est-à-dire n ديال الاسطر et m colonne c'est m ديال الاعمده. les lignes هما هادو, les colonnes هما هادو اعمده. ou matrice de type n fois m يعني فيها n ديال ligne et m ديال colonne. Tout tableau rectangulaire d'un nombre réel de la forme A qui est égal à 1, 1, A1, 1, 2, A1, 3, ainsi de suite, A1, et A2, 1, A2, 2. هادو راه هادي النومبر ريال اعداد حقيقيه. من بعد غادي نشوفوا هاد الشيء بالاعداد غادي يبان لكم ساهل. المهم بلا ما تخلعوا ما والو. الوغ كتعرفوا ان اي اعداد مثلا عندهم لونسوم ديالهم، مثلا الاعداد الصحيحيه الطبيعيه l'ensemble des entiers naturels n هي مجموعة الأعداد الصحيحية الطبيعية. alors حتى لي ماتريس عندهم واحد l'ensemble ديالهم ou bien ce qu'on appelle l'espace ديالهم. l'ensemble ديال لي ماتريس كنرمزو ليه هو هذا m n m r. اش كتعني m n r؟ m نسبة للماتريس، n لي ليني، m لو كولون، n لا اسطور، m أعمدة. r علاش هنا كنديرو r؟ يعني les nombres اللي كاينين لداخل ديال هاد لا ماتريس sont des nombres réels désignent l'ensemble des nombres, l'ensemble des matrices du type n fois n. دابا يعني بالنسبه للا ماتريس الديفينيسيون ديالها هي واحد طابلو فيه الاعداد، فيه n لين m كولون، فيه اعداد حقيقيه. alors on écrit souvent une matrice A de type n fois m sous la forme considérée. دونك هاد الطابلو ممكن نكتبوه على الشكل باختصار على هاد الشكل. المهم هادشي راه ما يخلعكمش، هادشي غير يعني quelque chose qui est théorique. Après vous allez voir en pratique en exemple des exercices يعني غتفهموا هادشي ان شاء الله. يعني لا ماتريس هاد لا ماتريس غادي نكتبوها على شكل هادو A et G et كيتغير من 1 jusqu'à n c'est-à-dire les lignes. J كيتغير من 1 jusqu'à m c'est-à-dire les colonnes. ou simplement A هي A et G. le terme A et G désignera élément de la matrice A situé à l'intersection de la ième ligne et de la jième colonne. A et G ديالك هو تقاطع ديال لا ليني E et la colonne G. مثلا إلا كانت هذه هي لا كولون G ولا كانت هذه هي لا كولون E، alors التقاطع ديالهم هو A et G. هو هاد ليلومون A et G. مثلا في هاد الاول مثلا هذا A2 هو اش؟ هو تقاطع الليني 2 مع الكولون 2 هو A2. يعني نفاصيليتي لي شوز باش تفهموا ان شاء الله. alors les nombres n et m indiqués dans cette ordre définition les dimensions de A. قال لك les nombres n et m كيعبروا عن البعد ديال الماتريس، يعني شحال فيها من لين، شحال فيها من لاطاي ديال الماتريس، شحال فيها من لو كولون، شحال فيها من لين. notion de la matrice. la ième ligne de la matrice A est un vecteur ligne de Rm désigné et sera noté AI. AI bar يعني AI bar هي AI1 AI2 AIN. اش كتعني هذا؟ مثلا الى مشينا هنايا لهاد اللين الثانيه، هاد الفيكتور سي كان فيكتور ليني، واحد الفيكتور واحد المتجهه في الاسباس ديال لين، يعني لين مشينا عاوتاني لهادي ولا هادي ولا هذا راه سميتو فيكتور كولون. de la même la jième colonne de la matrice A
est un vecteur colonne de Rn. حيت قلنا علاش هنا Rm علاش هنا Rn حيت هنا لي لا ماتريس فيها لا ماتريس فيها M ديال لي لين و N ديال الكولون. C'est-à-dire la matrice appartient à l'ensemble MNR. دونك دابا هانتوما دابا غتفهموا بشكل بسيط يعني غتشوفوا هادشي كامل اللي شفنا اون تيوري. حنا نشوفوا هنا دي زيكزامبل بالاعداد يعني غتشوفوا هادشي تري سامبل. الوغ بحال هاد الماتريس ا شحال فيها من لين؟ فيها دو لين. وشحال فيها من كولون؟ فيها دو لين هما وفيها 3 كولون. واحد ثاني هاد لا ماتريس بي فيها شحال من لين؟ شحال من لين؟ 3 ديال لي لين. ثاني هاد شحال من كولون؟ واحد فيها جوج هاد 3 الرابع. سي شحال فيها؟ فيها 3 لين وفيها 2 كولون. فيها جوج ديال الأعمدة وفيها 3 ديال الأسطر. Donc les tableaux A et B et C sont des matrices du type juge fois 3 fois 4 et 3 fois juge. يعني la matrice A la taille ديالها هو جوج فوا 3، la matrice B la taille ديالها هي 3 فوا 4 et la matrice C la taille ديالها هي 3 فوا جوج. 3 فوا جوج جوج فوا 3 هنا اش كتعني؟ جوج ديال لي لين 3 ديال الكولون. 3 فوا 4 3 ديال لي لين 4 ديال الكولون. 3 فوا جوج 3 ديال لي لين 2 ديال الكولون. ريسبكتيفمون سي على التوالي. يعني هاد لي تاي على التوالي ديال A et B C. Alors, soit A égale à A et J. يعني عندنا واحد الماتريس A et J matrice de type فيها N ligne وفيها M colonne. On dit que A est nul si tous ces éléments sont nuls. A et J égale à 0 quel que soit A et J on la note par 0. اش كتعني هذه؟ يعني لا ماتريس يعني المصفوفه لي ماتريس اون arabe on les appelle مصفوفات. يعني المصفوفه المنعدمه يعني كل مصفوفة منعدمة يعني لا ماتريس اي نول سي توت لي زيليمون سي زيليمون سون نول. يعني الا كانت جميع العناصر ديال الماتريس هو ايكال زيرو. ا اي كاري سي سيلمون سي ان ايكال ام اون دي الوغ كو ا اي ماتريس كاري دور ان. كنقولوا ان ا اي ماتريس كاري سي مربع يعني عدد ديال لي لين. اش كتعني ماتريس كاري؟ يعني عدد ديال لي لين هو عدد ديال لي كولون ماشي واحد مكبر من الاخر. عدد ديال لي لين النومبر ديال لين ايكال ان نومبر دو كولون. اي ا اي ماتريس كولون سي سولمون سي ام ايكال ان. كنقولوا ان واحد الماتريس سي ماتريس كولون الا كان عدد ديال لي لين هو واحد. يعني عدد ديال لي لين ايكال نومبر ديال لين ايكال ان. الوغ هاد الماتريس كتسمى ماتريس كولون. عاوتاني ماتريس لين هي الا كان عدد الكولون هو واحد فيها غير كولون وحده يعني راه كتسمى اون ماتريس لين. الا كانت فيها لين وحده كتسمى ماتريس كولون. سي ا اي جي اي كاري الا كانت الماتريس ا اي جي الا كانت الماتريس ا اون ماتريس كاري سي دير عدد ديال لي لين ايكال عدد ديال الكولون. الوغ لي تيرم ا ا 1 ا 2 2 ا ان ان سون ابيلي لي تيرم دياغونو دو ا. اي ا ا 1 A2 2 A3 3 A4 4 jusqu'à AN est appelé la diagonale de A. Alors غادي نرجعوا لهنايا. هاد لا دياغونال ديال الماتريس هما هادو. هذا هو اش كيتسمى هو A11 وهذا هو A22 وهذا اش كيتسمى هذا اش كيتسمى A11 هذا A22 هذا A3 3. دونك كيتسمى لا دياغونال ديال الماتريس. دابا شفنا شنو هي الماتريس، شفنا شنو هي ماتريس كاري، شفنا شنو هي ماتريس لين، شفنا شنو هي ماتريس كولون، شفنا شنو هي لا دياغونال. يعني لا دياغونال ديال الماتريس نرجعو من الاول يعني لا دياغونال لي النومبر ديال لي زيليمون ديال لا دياغونال هما هادو ا يعني لي زيليمون لي اي ايكال جي A2 2 A3 3 A4 4 jusqu'à AN. alors ANM يعني هذا هو هاد لا لين هذا كيتسمى لا دياغونال ديال لا ماتريس.
دابا ملي شفنا هادشي غادي نشوفو لي زوبيراسيون سور لي ماتريس، يعني العمليات على الماتريس بحال الاعداد عليهم العمليات، الجداء، الضرب، الجمع الوغ حتى لي ماتريس عليهم لي زوبيراسيون. يعني ماشي كلشي، يعني غنشوفو يعني لي زوبيراسيون اللي كنعرفو حنايا بالنسبه لي نومبر ils ne sont pas définis pour les matrices. مثلا القسمة ما يمكنش نقسمو ماتريس على ماتريس ولا فيكتور على فيكتور. دونك يعني quelques opérations définies sur les matrices. alors addition جمع غنشوفو مجموع مصفوفتين، يعني addition de deux matrices. alors définition soit A égale à A et J et B égale à B et J deux matrices. Il y a A et B deux matrices de type n fois m. فيها A فيها n لين m colonne، B هي فيها n لين m colonne. On appelle somme de A et B et on note A plus B la matrice C. يعني il y a واحد الماتريس A وعندنا واحد الماتريس B. alors A plus B غادي يعطينا واحد الماتريس اللي هي واحد الماتريس C de type n fois m de la même taille donnée dans les termes sont définis par يعني les éléments ديال la matrice C اللي غتعطينا عندنا الجمع ديال A plus B هو C et J égale à A et J plus B et J. دونك غادي نشوفوا هاد ليكزامبل باش تفهموا مزيان. إلا عندنا considérons les trois matrices A et B C définies par A هي هاد الماتريس فيها دو ليني 3 كولون، B فيها حتى هي فيها دو ليني 3 كولون، C دو ليني 2 كولون. يعني هاد السي سي اون ماتريس كاري، يعني عدد لي لين يقال عدد ديال الكولون. دونك كالكول لي سوم A plus C et B plus C ne sont pas définis. دابا شنو قال لك هنايا؟ الى باش نديرو A زائد C ولا B زائد C ما يمكنش. واحد الملاحظ باش نديرو لا سوم دو دو ماتريس خص تكون عندهم نفس لاطاي، يعني عدد ديال لي لين يقال عدد ديال لي لين، عدد ديال لي كولون يقال عدد ديال لي كولون باش نديرو لهم لا سوم. اما بحال هنايا A فيها دو لين 3 كولون و C فيها جوج دو لين 2 كولون، اللي ما يمكنش نجمعو A مع C وما يمكنش نجمعو B مع C. بار كونطخ A فيها دو لين 3 colonnes et puis faire des lignes de 3 colonnes, alors on peut sommer A et B. Maintenant construisons A plus B élément par élément. يعني قال لك نحسبوا المجموعة ديال A plus B عنصر بعنصر. A plus B يعني كناخذوا الماتريس ديالنا كنكتبوها زائد لا ماتريس الثانية، هذه هي لا ماتريس A هذه هي لا ماتريس B كيتيكال، يعني غتعطينا دي زيلمون. قلنا ان لا طاي ديال الماتريس اللي غنلقاو خص تكون لا طاي لا ميم طاي ديال هاد لي ماتريس ديال لي دو ماتريس، يعني غيكون فيها حتى هي دو لين وغيكون فيها 3 كولون افيك. يعني غادي نحسبوا هاد لي زيلمون اس ان نسبه الى لا سوم، يعني لي زيلمون ديال المجموع ديال الماتريس اس ان اس ان 2 اس ان 3 اس 2 1 اس 2 2 اس 2 3 افيك. يعني دابا غنحسبوا واحد بواحد. كونسيدرو لي 3 ماتريس. الوغ سي لا ميم، حيت هنا بالنسبه لي سلايد كيتعاودوا. الوغ A plus B égale A plus B. الوغ باش نحسبوا هاد اس ان اش كنديرو؟ كناخدو العنصر الاول في لا ماتريس A كنزيدوه العنصر الاول في لا ماتريس B، يعني 1 بلس 3 يقال 4. يعني اس ان هذا غيعطينا شحال؟ غيعطينا 4. ولا الصوت نكتبو فيه 4 وغنمشيو عاوتاني. عندنا A إيكال هذا ماتريس، وعندنا عاوتاني B وعندنا C، يعني راه نفس لي سلايد كيتعاودو. الوغ بالنسبة لهنا A بلس B حسبنا حسبنا العنصر الأول هو هذا هو 4. دابا غادي نحسبو هذا اس ان 2 العنصر الثاني. اش غنديرو؟ غادي ناخدو العنصر الثاني في لا ماتريس، يعني A ان 2 غنزيدوه ل B ان 2. اش غيعطينا؟ 0 زائد 5 غيعطينا 5. غنمشيو
احنا كتبنا ثاني العنصر الثاني. غنمشيو نحسبو العنصر الثالث اس ان 3. انا نحسبو هذا اس ان 3 هو 3 العنصر الثالث في الماتريس ا زائد العنصر الثالث في الماتريس بي، يعني 3 زائد 1 هي 4. احنا لقينا غنمشي نحسبو عاوتاني هاد العنصر اس 2 ان، يعني غادي ناخدو هذا غادي نزيدوه على هذا، يعني 4 زائد 2 هي اش هو 6. ها هي 6. غنمشيو نحسبو هذا اس 2 لا ميم شوز، غادي ناخدو هذا غادي نزيدوه على هذا، غتعطينا 2 زائد 0 غتعطينا 2 هنايا، وغادي نحسبو هذا غادي ديرو هذا زائد هذا غتعطينا 7 زائد 1 هي 8. دابا حسبنا الصوم ديال الماتريس. ها هي الماتريس ديالنا، ها هي الماتريس ديالنا. يعني باش نحسبوا واحد لا ماتريس زائد واحد لا ماتريس خص تكون عندهم نفس لا طاي. عدد ديال لين ايكال عدد ديال لين، عدد ديال الكولون ايكال عدد ديال الكولون. وبالنسبه للجمع اش كنديروا ليه، كناخذوا نفس العنصر ديال الماتريس الاولى كنزيدوه للعنصر ديال المقابل في في الماتريس الثانيه. دابا غادي نشوفوا البرودوي من بعد ما شفنا لا somme de deux matrices. غادي نشوفوا le produit de deux matrices. Alors je vais arrêter cette vidéo dans cette partie. On se rencontrera dans une prochaine vidéo et bon courage, et vous êtes les bienvenus pour vos remarques. Écrivez vos remarques en commentaire et je vais laisser mon numéro WhatsApp dans un commentaire, et vous êtes les bienvenus pour n'importe quelle question. Et au revoir.